صورة الدم الكاملة Complete Blood Count. ماذا يقيس ويقدر؟ يقيس التغير الحادث لخلايا الدم وصفائحه من حيث الزيادة أو النقصان عن الحدود الطبيعية للفرد السليم في نفس العمر أو الجنس. ويستطيع الطبيب المعالج تشخيص العديد من الحالات تبدأ من فقر الدم أو العدوى أو حتى السرطان، حيث يتم إحصاء عدد خلايا الدم الحمراء ونسبة الهيموجلوبين الحامل للأكسجين. كما يقيس أعداد خلايا الدم البيضاء وأنواعها، فزيادة أو نقصان أنواع معينة منها يكون دليل على حدوث العدوى أو الالتهاب أو حتى السرطان. كما يعد الصفائح الدموية الموجودة في الدم. وفيما يستخدم التحليل، إن CBC تحليل العد الكامل للدم يعتبر تحليلا روتينيا يطلب كجزء من الكشف الروتيني، ولا يعتبر إجراء تشخيصيا، وقد يشير إلى هدوء الحالة أو وجود علة معينة، ولكن لا يمكن تحديد هذه العلة بواسطته. لذا يعتبر هذا التحليل استرشاديا وموجه فقط في تقييم الحالة الصحية ككل، أو اكتشاف أن هناك علة، أو متابعة تطور إحدى المشاكل الصحية ومتابعة علاج معين. وينصح بإجراء تحليل متخصص للتأكد من الحالة المشكوك فيها. كيف يتم الإعداد للتحليل؟ لا يتطلب هذا التحليل أي إجراءات خاصة، فيمكنك الأكل والشرب إلا إذا كنت ستجري أحد التحاليل الأخرى والتي ربما تحتاج للصيام لفترة معينة. كيف يتم إجراء التحليل؟ تؤخذ العينة من الوريد بالطريقة المعتادة. وما هي إجراءات ما بعد التحليل؟ لا توجد إجراءات صارمة بعد إجراء هذا التحليل، وذلك إذا أجري وحده. النتائج: عدد خلايا الدم الحمراء لكل ميكروليتر من الدم، تركيز هيموجلوبين الدم، النسبة المئوية لحجم الخلايا الحمراء على حجم الدم الكلي، متوسط حجم خلية الدم الحمراء، متوسط وزن الهيموجلوبين لكل خلية دم حمراء، متوسط تركيز الهيموجلوبين في خلايا الدم الحمراء. ويمكن بمقارنة تلك النتائج معا معرفة نوع وأسباب الأنيميا، وقد يحتاج هذا إلى خبير محترف. كما تشير أعداد وأنواع كرات الدم البيضاء إلى أمراض بعينها. ما يشير أيضا لارتفاع أو انخفاض أعداد الصفائح الدموية لأمراض كثيرة، وبالتالي نحتاج إلى تحاليل متخصصة لتحديد نوع المرض بدقة.